إلهي إن في الأمطار شحا ونزرا لا يدانيه شرقت مرارة وبكيت جمرا على فقد لأيام خوالي، لأيام بها الخيرات طرا، بها آباؤنا حازوا المعالي، ونالوا من ذرى العلياء شأوا، فصاروا في التدين خير آلي، وكانوا كلما استسقوا لجدب سقاهم ربهم إثر ابتهالي، فأضحوا شامة من بعد تيه، وعموا بالصفا كل الفعال، كبير القوم لا يؤذي صغيرا، وجل الناس للقرآن تالي، وأفقرهم تعففه شعار، وأغنى القوم لا يشقى بمالي، وكانوا عن حمى ديني حماة، وقد ضربوا لنا خير المثال، فصرنا بعدهم قوما وحوشا، تناوش بعضنا بعضا لقال، فأرقنا بمرقدنا ذنوب، ونخشى أن نرد إلى سفالي، ونلقى قحطنا في كل عام، فما بال الملا فينا وبال، فإن الله ذو أخذ وبيل شديد ربنا عند المحال، فآه ثم آه ثم آه لأزمان مضت مثل الخيال، ألا قوموا فندعو اليوم ربا رحيما محسنا برا بفالي، ونبدأ في الدعاء بالحمد، إنا لفي حمد الكريم على وصالي، إلهي إن في الأمطار شحا ونزرا لا يدانيه مقالي، وإن الأرض تشكو اليوم جدبا، وتشكو غور ذا الماء الزلال، فأمست في رباع القوم قفرا، وعظما بين أنياب السعالي، وماتت من بهائمنا ألوف، لأن السعر في الأعلاف غالي، وأقبلت الديار على بلاء لعام من صدى الأمطار خالي، إلهي ليس للأنعام عشب لترعى في حواشيه الجزال، ولا نبت يباس في ثراها، ولا كلأ يرام على الجبال، فأمست بعد طاوية بطونا، وباركة بلا شد العقال، وصار الطير لا يلوي نزولا، فلا ماء يرام إلى بلالي، أغثنا يا إله الكون إنا عبيد نبتغي حسن النوالي، وإن بنا من اللأواء جهدا، وإنك عالم عن كل حال، فلا تمنع بذنب القوم قطرا، ولا تمنع عبادك من سجالي، ألا رباه أرسلها رياحا تقل بها من السحب الثقال، وسقى رحمة في أرض قفر تباكت طول أيام عضال، ألا غير
غيثا مغيثا يا إلهي وسحا نافعا يا ذا الجلال هنيئا في ثناياه مريئا مغيثا أو مريعا في الكمال وأغدقه وأطبقه وجلل مواقع قطره بين التلال لتحيي بلدة ميتا تعالت بها أصوات من بالقحط بالي وتسقيه أناسيا كثيرا وأنعاما غدت دون احتمال فصب الماء في الآكام صبا وأنبت زرعنا فوق الرمال وأحيي الأرض بالخيرات دوما لتلزم قطرنا مثل الظلال وتبلغ فرحة الأمطار دورا مزملة بأنات العيال فيشهد كل ملهوف غياثا بزخات كحبات اللآلي ألا إنا دعوناك اضطرارا وأنت لدعوة المضطر والي وإنا قد رفعناها أكفا فلا تردد أكفا للسؤال فلا تردد أكفا للسؤال